سايكم بنات ودراري كي دايرين؟ صافا بخير، كلشي مزيان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف عارفين بلي الجو مابقاش ليه بزاف، وهذه اكثر كما ما كيعملوهاش تلامت وانا كاين. ماشي نقول لكم ما بقاش بزاف باش ستريساو وما تعرفوش منين تبداو منين تيروا، بشويه عليكم غيكون غير خير وكيتحط ديما ساهل ان شاء الله. في داكشي علاش في هذا الفيديو قلت غادي نجمع لكم الدروس ديال المداخل كاملين، نديروا فيهم واحد المراجعه عامه باش اللي ما حافظش يحفظ معنا في هذا الفيديو، وغادي تخرجوا من الفيديوهات حافظين ان شاء الله. وبالنسبه للناس اللي حافظين يكونوا تيديروا مراجعه باش يبقى داكشي مسخريهم في عقلهم وعاقلين عليه. وبالنسبه للناس اللي باقي ما حافظينش، باقي لكم الحال فين تخدموا وفين تجيبوا. ما تقولوش مشى الحال، باقي الحال وباقي الحال نيت ديال بصح فين تخدموا المواد ديال الجهوي كاملين. المهم دابا بلا ما نطول عليكم غادي نحاول ندير معكم في كل فيديو مدخل كامل، المدخل ديال الدروس ديالو كامل. بحال مثلا هذا المدخل غنديروا مفهوم الغيب، الايمان والغيب، غادي نديروا الايمان والفلسفه، غادي نديروا الايمان وعماره الارض، غنديروا الايمان والعلم. يعني الدروس كاملين غادي نحاولوا نديروهم في هذا المدخل هذا. وفي الفيديو الاخر غادي نديروا مدخل ديال الاقتداء، مدخل ديال الاستجابه، مدخل ديال القسط، نديروا الحكمه. يعني نديروا المداخل كاملين في كل فيديو غنديروا فيهم جميع الدروس ديال كل مدخل. صافي دابا بلا ما نطول عليكم شوفوا اول درس عندنا الايمان والغيب. الايمان والغيب اهم حاجه اللي خاصكم تعرفوا هو التعريف ديال الايمان، التعريف ديال الغيب، الشروط ديال الايمان، انواع الغيب، المستوى الاثر ديالو، دلالة الايمان بالغيب. يعني خصنا نشوفوه كامل. صافي يعني اول حاجه لغه هو التصديق، واهم حاجه بعدا عندكم نتوما مطالبين غير باصطلاحا في الجهوي، يعني بالتعريف باصطلاحا هما اللي كيتحطوا، هما اللي كيقول لكم زعما باش تعرفوا بهم. يعني تعريف ديال الايمان في اصطلاحا اولا في لغه هو التصديق، يعني كنصدق شي حاجه. اصطلاحا هو العلم الراسخ بالعقائد واعمال القلوب واعمال الجوارح. داكشي باش تنحسوا، واعمال الجوارح داكشي باش تنجروا. يعني العلم الراسخ بالعقائد واعمال القلوب واعمال الجوارح. واللي بغى بقى هاد البي دي اف يخليها ليا في كومونتير ونصيفطوا له. اصطلاحا وتصديق القلب اليقيني، اصطلاحا وتصديق اليقيني هذيك الرحاب والمنار، يعني على حسب المقررات المختلفين كيفاش دير لكم التعريف. نتوما اللي جاكم ساهل ديروه، هذا هو اكثر تعريف اللي كيخدموا به التلاميذ بزاف واللي كيجيهم ساهل. وتصديق القلب اليقيني بالله وملائكته ورسله واليوم الاخر والقدر خيره وشره. يعني كنامن بالله وبالملائكه وبالرسل باليوم الاخر، اللي كنامن باي حاجه كاين. يعني تصديق القلب اليقيني ما عنديش فيه شي شك ولا شي حاجه. من بين الشروط ديال الايمان كان الايمان كاين لنا الخوف والرجاء، حب الله اكثر من حب النفس، الاهل، الرضا بقضاء الله وقدره، شكر نعم الله الظاهره والباطنه. الحقيقه ديالو كيتاسسنا على 3 ديال الاركان اللي هي كان اعتقاد بالقلب وبقول باللسان وعمل بالجوارح. نعاودوه مزيان. التعريف ديالو قلنا هو تصديق القلب اليقيني بالله وملائكته ورسله واليوم الاخر والقدر خيره وشره. الشروط ديالو عندنا حب الله اكثر من ما نحب انفسنا والاهل، نرضاو بالقضاء الله قدره، نشكر نعم الله الظاهره والباطنه. الحقيقه ديالو انه كيتكون من 3 ديال الاركان: اعتقاد بالقلب، اعتقاد وقول باللسان، وعمل بالجوارح. هادشي بالنسبه للايمان. ندوزو دابا للغيب. الا قال لكم شنو هو مفهوم الغيب، يعني شي حاجه ما كنشوفوهاش، ما لا يرى. يعني اصطلاحا هو كل ما غاب عن ادراك الحس واستأثر به الله تعالى بعلمه من عوالم الغيب والشهاده. يعني واحد الحاجه اللي كيعرفها غير الله سبحانه وتعالى وحنا ما كنعرفوهاش، يعني ما كتبانش قدامنا وما كنشوفوهاش. كل ما غاب عن ادراك الحس واستأثر به الله تعالى بعلمه. يعني الله الوحيد اللي يعرف بديك الحاجه. انواع الغيب كاين عندنا النسبي وكاين عندنا مطلق. بحالاش نسبي؟ يعني قابل ان يكون من عالم الشهاده. بحالاش مثلا دابا منين تطور الطب ومنين تطور الاجهزه وتطور هذا، ولات المراه كتعرف نوع الجنين اللي عندها، واش انثى ولا ذكر. يعني كتعرف الجنين اللي عندها من بعد ما تطور الطب. ولكن مطلق واخا يتطور لي تطور شي حاجه اللي مطلقه راه مطلقه. بحال مثلا يوم الاخر، يوم القيامه ما كاين ما تعرفوا حتى شي حد من غير الله سبحانه وتعالى. هذا هو الفرق بين النسبي والمطلق. الحكم ديال هذا الغيب انه واجب على كل مسلم ومسلمه. يعني خاصنا نامنوا وانه واجب لان هذا الغيب باللي كاين.
أشنا هي علاقة العلم والغيب؟ أن لا سبيل إلى العلم بالغيب إلا ببعثة الرسل بالحق ليبينوا للناس ما علمهم الله. يعني داكشي اللي تعلموا الأنبياء اللي علمهم الله الأنبياء هما اللي وراونا وراونا بزاف د الحاجة الحوايج وخلاونا أننا نحيدو من داك الجهل اللي كنا فيه. يعني ما علمهم الله تعالى ففيه من ضلالات الظن والوهم وادعاءات الدجالين. يعني العلاقة ديال العلم والغيب أن الله سبحانه وتعالى أرسلنا الرسل بالحق ليبينوا لنا ما علمهم الله تعالى. يعني الله هنا كاين واحد النوع ديال العلاقة ما بين العلم بالغيب. ندوزو دابا الغيب الوجود الإنساني. كاين عندنا أنواع ديالو. غيب الوجود الإنساني أن الغيب واقع حياتي بحياة الناس بمختلف معتقداتهم بين موقن ومقر وغافل ومنكر. فلذلك زود الله عباده بالعقل يذكر وجوده واتباع رسوله. يعني الله عطانا واحد العقل باش نعرفوا ونتبعوا الرسل. أثر الإيمان بالغيب على النفس؟ هذا السؤال كيتحط بزاف بزاف بزاف، يعني انتبهوا له. اشنا هي اثر الايمان بالغيب على النفس؟ يعني فين كتبان لنا ثمرات ديال الايمان بالغيب على النفس؟ فين كتبان المميزات ديالو؟ ان الايمان بالغيب يخلق في النفس الخشوع والطمانينه، فتتحرر من الحزن والكسل، فتسد في الدنيا والاخره. يعني كتولي ايجابي، كتولي فيك الخشوع، كيولي فيك الطمانينه، ما تيبقاش فيك الحزن، ما تيبقاش فيك الكسل، ما تيبقاش، يعني كتعاونك في الدنيا والاخره. اشنا هو العقاب ديال اللي كيكذبوا بالغيب؟ حيت قلنا ان حكمه واجب. وشنو هو العقاب اللي كيكذبوه؟ ان عدم الايمان بالغيب يورث في النفس الخوف والرعب. حنا قلنا انه اللي كيامن به يورث فيه الطمانينه وكيتحرر من الحزن والكسل. ولكن فاش تيكون شي واحد تيكذب بالغيب فهنايا انه كيورث في النفس الخوف والرعب من الموت، وكيسيطر عليه الحزن والجشع وفتتثقف، وكيكون تيعاني في الدنيا والاخره. صافي. بالنسبه للبارتي اللي باقي لينا انها نشوفوا شنو هذه. يعني هنا باقي من بين ثمرات أن تحقيق الخضوع لله وتفويض الأمر له، ابتلاء الخلق وتمحيصها من التمييز بين المؤمن والكافر، تحقيق راحة النفس بأن الله لا يفعل بها إلا الخير، يعني كيكونوا مرتاحين. دلالة الإيمان بالغيب من مقتضيات الإيمان التصديق بالغيبيات. يعني دلالة الإيمان بالغيب أنه كنصدقوا بالغيبيات. ومن أهمية الإيمان بالغيب أنها كتهدينا للهداية والاستقامة، الصبر والاحتساب والثبات، الطمأنينة والنفس. شوفوا لي هذا السؤال شحال مهم، يقدروا يتحط ويقدروا الا ما تحطش تتعاونوا به في الاسئله ديال التحليل. كيعاونوا بحال هاد الاسئله. كيف اؤمن بالغيب؟ كيفاش خاصكم تامنوا بالغيب؟ ان الغيب قلنا انه أؤمن بأركان الإيمان وبكل ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، وأن الجنة والنار والصراط والميزان والحوض والبعث والحق. يعني كان آمن بكل ما جاء به الرسل عليهم السلام. صافي. بالنسبة هذا هو الدرس ديال الإيمان والغيب. غادي نحاولوا نعاودوا دغيا. قلنا انه اصطلاحا هو كل ما غاب عن ادراك الحس استأثر الله به تعالى بعلمه من عوالم الغيب. انواع ديالو عندنا نسبي ومطلق. نسبي نقدروا يكون قابل من عالم الشهاده، ولكن مطلق غير قابل ان يكون من عالم الشهاده. والحكم ديالو انه واجب. العلاقه بين العلم والغيب ان الله سبحانه وتعالى علمنا الانبياء بهم باش وراونا الرساله وقدموها لينا. الغيب الوجود الإنساني أن الغيب واقع حياتي بحياة الناس بمختلف معتقدات ديالهم. وأن أثر الإيمان بالغيب على النفس إلا كنا كنأمنوا به أنه كيحسنا بالخشوع بالطمأنينة وبالاستقرار وبالتحرر من الحزن ومن الكسل وكنسعدوا في الدنيا والآخرة. عكس أن الناس اللي ما كيأمنوش به أنه كيورث لهم النفس في النفس الخوف والرعب بالموت، وكيسيطر عليهم الحزن، وأنهم كيعانيوا في الدنيا وفي الآخرة. وهنايا شنو هي الحكمه من حجب الله علم الغيب؟ علاش الله ما بينش لنا الغيب وانه حجبه ما بينوش لنا؟ رحمه تعالى بالعباد. مثلا كنا عارفين مثلا اش غادي يطرى لنا، غادي نكونوا ديما هازين الهم المستقبل ديالنا، راه شنو غادي يكون شنو غادي يكون. ولكن الله رحيم بنا، وانه خلى العباد ديالهم انه ما يطلعوش على شنو غيكون
تأثر اليوم في المستقبل، سواء حاجة مزيانة أو لا خايبة. تحقيق الخضوع لله وتفويض الأمر له، ابتلاء الخلق وتمحيصه من التمييز بين المؤمن والكافر، تحقيق راحة النفس. يعني الله عطانا بزاف ديال الامتيازات منين حجب علينا هاد الغيب. دلالة الإيمان بالغيب، مقتضيات الإيمان التصديق بالغيبيات. أهمية الإيمان بالغيب، قلنا الهداية والاستقامة، طمأنينة النفس، الصبر والاحتساب والثبات. صافي. العلاقة كيفاش كيفاش نأمنوا بالغيب؟ أن نأمنوا بكل ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم، كل ما كاين في أركان الإيمان. صافي. ندوزو للدرس الاخر ديال الايمان والعلم. الايمان ديجا شرحناه. اشنا هو العلم؟ يعني العلم هو ادراك الشيء على حقيقته، يعني كنعرف ديك الحاجه على الحقيقه ديالها. ولكن اصطلاحا هو مجموع المعارف المكتسبه بتعمق، كالرياضيات والفيزياء والكيمياء. المهم هو ديك الحاجه اللي كنعرفها بالمعارف المكتسبه بتعمق، يعني كنكتسب دوك المعارف، مجموعه ديال دوك المعارف. العلم في الشرع هو كل ما أنزل الله تعالى على رسوله صلى الله عليه وسلم من وحي. الوحي يعني القرآن والسنة. العلم يرسخ الإيمان ويقويه. كيفاش يرسخ الإيمان ويقويه؟ يعني يعبد الله بالعلم وليس بالجهل. يعني حنا كنعبد الله حيت بالعلم، ماشي حيت جاهلين. ما غاديش نعبدو حنا جاهلين، ما يمكنش. العلم يفتح اسرار الوجود ومصدر خشيه المؤمنين، مصدر ديال خوف المؤمنين. اشد الناس خشيه من الله تعالى العلماء، لقوله تعالى انما يخشى الله من عباده العلماء. يعني اشد الناس خشيه من الله تعالى هما العلماء. وجوب تخصيص اوقات لطلب العلم، لانه يرسخ اليقين بالغيب ويزيد في ايمان المسلم. فهمتوا؟ يعني يعبد الله بالعلم وليس بالجهل. العلم يفتح أسرار الوجود ومصدر خشية المؤمنين. أن أشد الناس خشية هم العلماء. العلماء كانوا كيخشوا من الله سبحانه وتعالى. إنما يخشى الله من عباده العلماء. الإسلام يدعو إلى العلم. كيفاش الإسلام يدعو إلى العلم؟ أول حاجة نزلت لنا في القرآن الكريم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. اقرأ يعني كيدعونا إلى العلم. قل هل يستوي الذين لا يعلمون والذين لا يعلمون؟ يعني تشوفوا أهمية ديال العلم. أنها أول آية نزلت من القرآن الكريم: اقرأ باسم ربك الذي خلق. المصدر ديالو الوحي، يعني القرآن. فاش نسمعوا الوحي يعني القرآن والسنة. أنه عالم الشهادة الذي يدرك بالحواس والتجربة والاستقراء والاستنباط. يعني بالتجربة والاستقراء كنقدروا نعرفوا الحاجة. حاجة العمل إلى العلم. كيفاش حاجة العمل إلى العلم؟ لا يكتمل الإيمان إلا بالعمل. يعني ميمكنش واحد الإنسان تيقول أنا راه كنصلي كنصوم كنزكي كندير، كيبقى في العبادة ونا كما تيخدم ما تيمشيش لا الخدمه لا يخدم على راسو لا حتى حاجه، حيت يقول انا خصني نوفر وقتي كله هو في الصلاه وفي العباده ديال الله. لا الله تيقول لك حتى العباده اللي خدم فيها حتى العمل راه عباده، ماشي تبقى هي تصلي والانسان مخلي خدمته مخلي شحال من حاجه ما تيديرهاش، حيت تيقول لك انا ما غاديش نضيع الوقت ديالي، خاصني نبقى تنصلي باش نتقرب من الله. وفعلا خاصك تصلي، ولكن خاص حتى العمل راه عباده. يعني لا يكتمل الايمان الا بالعمل المبني على العلم. فلذلك تم بعد الرسول صلى الله عليه وسلم ليبلغ الوحي، ليزكي الانفس ويعلم الكتاب. يعني الرسول صلى الله عليه وسلم تكلف بواحد المهمه، انه يبلغ لنا الوحي ويزكي الانفس ويعلم لنا الكتاب. نماذج من توجيه العلم العام، بحال مثلا يعتبر صحابة المثل الأعلى في حرصهم على التعلم، حيث لم يتنيهم حياءهم مع الرسول صلى الله عليه وسلم عن أمور دينهم. فلذلك وجب ترسيخ العقيدة بالعلم الشرعي والاقتداء بالرسول لاكتساب قيم التسامح والعفو والصبر واليقين في الله. يعني لدرجة أن الصحابة حتى هما كانوا كيتعلموا وكانوا تيجلسوا الرسول صلى الله عليه وسلم وكيتعلموا بزاف ديال الأمور الدينية. علاقة الإيمان بالعلم لا تعارض بينهما. علاش؟ لأن العلم النافع يهدي إلى الإيمان. يعني العلم المزيان كيهدي للإيمان وكيرسخو كيوصل المسلم إلى الحق. قال تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. صافي. يعني قال لكم أنا واحد السؤال: كيف أكتسب مقومات الكفاءة ومؤهلات الاستحقاق؟ طلب العلم الشرعي لترسيخ عقيدتي، الانفتاح على العلوم النافعة للاهتداء بها لفهم آيات الله، الاجتهاد في طلب العلم لتنمية قدراتي الذهنية. يعني هادو كلهما بين الواجبات اللي خاصنا نعرفوهم في هذا الدرس هذا، ومن بين اهم فقرات اللي خاصنا نعرفوهم في هذا الدرس. مفهوم العلم. العلم كيرسخ الايمان وكيقويه، ان الاسلام كيدعونا الى العلم،
ان النماذج من توجيه العلم العمل بحال من يعني هادو ضروري تراجعوهم ومهمين في هذا الدرس. بالنسبه للدرس الاخر بان الايمان والفلسفه تا هو سهل، نحاول نشوفوا شنو فيه. أن الفلسفة لغة مشتقة من فيلو وصوفة وتعني محبة الحكمة، ثم اصطلاحا يعني كتعني النظر العقلي المحض القائم على الاستدلالات المنطقية والبرهانية عن قضايا كلية. يعني أن الفلاسفة ما كانوا كيعتمدوا بزاف على الاستدلالات المنطقية والبرهانية عن قضايا كلية، ماشي كانوا كيتبعوا شي حد ولا كيقلدوا شي حد ولا كيديروا التبعية، لا، يعني كانوا كيجيبوا باستدلالات منطقية وبرهانية. حقيقة الفلسفة هي نتاج تأمل وتفكر بشري متعدد وغني متأثر بظروف إنتاجه. يعني هذه هي الحقيقة ديال الفلسفة. شنو هي الفلسفة الرشيدة؟ هي طريقة تفكير جامعة بين المعقول والمنقول للوصول إلى حقائق قصد ترسيخ الإيمان. كيفاش؟ يعني الفلسفة الرشيدة هي اللي كتجمع لنا ما بين العقل وما بين الوحي، يعني ما بين العقل وما بين القرآن والسنة، باش توصلنا لواحد باش توصلوا لواحد الحقيقه ديال ديك الحاجه. يعني كتجمع ما بين العقل والوحي، الوحي يعني القران والسنه. الفلسفه الغير رشيده هي اللي كتجمع لنا بالعقل فقط وما كتجمعش لنا بالوحي. مزيان. يعني مفهوم العقل عند الفلاسفه، تربط الفلاسفة العقل بالدماغ، يعني كيربطوا العقل بالدماغ فتفصلوا عن الحس والقلب. والشرع هو مما أدى أسلوبها البرهاني إلى نفي وجود كل ما لا يدخل في حيز العقل وإدراكه من العلوم. يعني كان هما ربطوا لنا الفلسفة العقل بالدماغ صافي، وفصلوا على أي حاجة الحس القلب وأي حاجة. والنظر العقلي في الفلسفة، شنو هو النظر العقلي في الفلسفة؟ هذا هو دابا بدا الدرس مزيان. النظر العقلي في الفلسفة لقد تمكن بعض الفلاسفة من إثبات حقيقة واجب الوجود والبعث والخلود، بينما اعتبرها الآخرون مجرد معرفة خبرية لا برهانية. إلا أنه تمت تيارات فلسفية معاصرة تؤسس لما يسمى بفلسفة الإيمان، التي تعتبر الإيمان خبرة إنسانية حية وتفاعلا حقيقيا مع خالق الوجود. المهم نتوما دابا خاصكم تعرفوا فهادشي كله هو ان الفلسفه التعريف ديالها هو واحد النظر العقلي المحض القائم على الاستدلالات المنطقيه والبرهانيه عن قضايا كليه. الفلسفه الرشيده هي اللي كتجمع لنا ما بين العقل وما بين الوحي، اي العقل والقران والسنه، باش نوصلنا واحد الحقيقه. الفلسفه الغير رشيده هي اللي كتجمع لنا بالعقل باش توصلنا لواحد الحقيقه. حقيقة الإيمان الشرعي أن الإيمان ليس مجرد قناعة نظرية وتصديق ذهني، بل اقتناع عقلي. يعني حقيقة الإيمان الشرعي أنه اقتناع عقلي وتصديق قلبي وعمل بمقتضاه. موضوع الإيمان ومادته، كي لا يكتمل تحصيل الإيمان وترسيخه إلا بالإرادة والعمل والمجاهدة، وإلا لن يجاوز صاحبه مرتبة تصديق الذهني فقط. يعني خاص ما كيكتملش تحصيل داك الإيمان ويترسخ إلا بالإرادة وبالعمل وبالمجاهدة. الصلة والتفاعل الإيماني، كلما توسع التفاعل الإيماني كلما ارتقت مدارك العقل وتفتحت آفاق جديدة للفهم، إلا أن يبلغ صاحبها مقام الراسخين في العلم. صافي، هادو من اهم محاور اللي عندكم مهمه. نشوفوا عاوتاني نور العقل يشع من القلب. القران لا يعتبر العقل جوهرا في ذات الانسان، وانما هو عمليه تتشارك فيها مدارك الانسان المختلفه، حيث يعتبر القلب مركز التفكر والإيمان والشعور والإحساس. يعني القلب هنا تعتبر أنه هو المركز ديال الإيمان وديال الإحساس وديال الشعور. تمييز النظر الإيماني، غاية النظر الإيماني في القرآن الاعتبار وإدراك الأسرار لبلوغ مراتب عالية من اليقين، ويتأسس على 3 قواعد. فطرية الإيمان، الإيمان بالله وحقائق الدين كلها موضوعة في ذات الإنسان فطريا، يعني تخلقنا بها من فطرة. قابلية الإيمان للتعقل، أنا قضايا الدين كلها قابلة للتعقل سواء بالدليل العقلي المجرد أو بالعقل المسدد بالوحي. وتأسيس النظر الملكي على النظر الملكوتي، أنه يسمى القرآن عالم الآيات بعالم الملكوت الموصل إلى الإيمان، وعالم الظواهر بعالم الملك الموصل إلى العلم الوضعي. المهم نتوما دابا فهادشي كله هو شنو خاصكم تفهموا في هاد الدرس، حيت شويه هاد التلخيص طويل. الا جاكم شويه صعيب نقدر نحط لكم واحد تلخيص واحد اخر ديال هاد الدرس بالضبط، اللي كيوريكم اشنو هي الاهميه ديال الدرس وشنو هما الفقرات اللي عندكم فيه مهمين.
ان التعريف ديال الفلسفه هو واحد النظر العقلي المحض القائم على الاستدلالات المنطقيه والبرهانيه. ان الفلسفه الراشده هي اللي كتجمعنا ما بين العقل وما بين الوحي باش توصلوا لواحد الحقيقه. ان الفلسفه الغير راشده هي اللي كتدير لنا العقل فقط باش نوصلوا لواحد الحقيقه. وان الفلاسفه ما كانوش كيعتمدوا على التعبعيه وعلى التقليد، وانما كانوا يديروا الاستدلالات والبراهين وطرح اشكاليات والتساؤلات باش يوصلوا لواحد الحقيقه. هذا الشيء اللي خاصكم تعرفوا في هذا الدرس. هي التفكير الفلسفي يقوي العقل ويطور التفكير. يعني جوهر الفلسفه يقوم على استخدام العقل من خلال الفهم والتحليل وطرح التساؤلات والتامل في الوجود والذات والكون لتقوية العقل البشري وتطوير قدرته على التفكير لنبذ التبعية والتقليد. يعني باش نحاولوا نتفادوا ما كانوش يديروا هي التبعيه والتقليد، ما كانوش يتبعوا شي حد وتيقلدوا، وانما كيطرحوا تساؤلات، كيخدموا بلوجيك بالمنطق، كيفهموا الحاجه كيحللوها وكيتاملوا فيها باش يتقوى لهم العقل البشري ويطوره. فائدة: قال تعالى: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. فهذه الآية تدعو إلى التأمل والغوص فيها عن طريق استعمال المنطق الفلسفي الراشد. فالفلسفة أو المنهج الموضوعي هو اللي كيخلي أن داك الإيمان يرسخو ويثبتو، ماشي بعد الناس على الإيمان أو لا يبعدهم عليه. بالعكس، لأن الفلسفة، أن المنهج الموضوعي الفلسفي هو اللي كيرسخ لنا الإيمان وكيزود الإنسان بتثبيت إيمانه وبزيادة الإيمان. صافي، بالنسبه هذا هو الدرس ديال الفلسفه. الا جاكم شويه صعيب دابا نعطيكم واحد الخيص مزيان، قولوا لي في لي كومونتير. بالنسبه للايمان وعماره الارض، اش تنعنيو بعماره الارض؟ عمارة الأرض يعني إعمار الأرض بالعمل الصالح المادي والمعنوي بلا فساد لنيل مرضاة الله. يعني كنديروا واحد الحاجة مزيانة سواء مادية أو معنوية باش ناخدوا واحد رضا الله. مبدأ الاستخلاف أساس عمارة الأرض. أشنو كنعنيو بالاستخلاف؟ يعني قال تعالى: وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. كيفاش؟ إذ استخلف الله تعالى الإنسان في الأرض ليعمرها ويصلحها ويحافظ على استمرار الجنس البشري فيها. فالاختلاف أسلوب كل واحد منهم في تحقيق ذلك. يعني أن الله خلانا نيابة عنه باش نصلحوا الأرض وباش نحافظوا عليها وباش نستمروا في الجنس البشري فيها. يعني أننا حنا نيابة عن الله سبحانه وتعالى. داكشي علاش خاصنا نعمروها بواحد العمل صالح سواء مادي أو معنوي. الإصلاح أساس عمارة الأرض، أي يقوم منهج إعمار الأرض على أساس الإصلاح والعدل والإحسان إلى الناس والتزاوج والتعايش وتغليب الحكمة على مفهوم الحرب والدمار. يعني كنحاولوا نصلحوا يعني المنهج إعمار الأرض كيتأسس على الإصلاح والعدل والإحسان. النهي عن إفساد الأرض، كاين عندنا قال تعالى: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. يعني ما خصناش نفسدوا في الأرض أو نأذيوها. من مظاهر الإفساد مثلا الشرك بالله، إشاعة الفاحشة، أكل أموال الناس بالباطل. هادشي كله هما كيدلوا على الفساد ديال الإعمار في الأرض. عبادة الله وتوحيده مقصد عمارة الإنسان في الأرض. يعني كيف فاش تنعبدوا الله وتنوحدوه أنه مقصد عمارة الأرض، أي الغاية من وجود الإنسان هو عبادة الله وتوحيده. فلذلك يسعى المؤمن إلى نشر الخير والعدل وتكريم الانسان اخي الانسان ويأمر بالمعروف وينهى عن المنكر. يعني فاش تكون حوايج زينه وفاش يكون عندنا العدل، فاش يكون عندنا الامر بالمعروف، فاش نهوا عن المنكر، تما فين كتكون عندنا الاعمار الارض الحقيقي او عباده الله وتوحيده باش نعمروا الارض وما نفسدوهاش. عمارة الأرض إرث لعباد الله الصالحين. لا يتم عمارة الأرض إلا بالعباد الصالحين الأكفاء المتميزين بالعلم والحكمة وتدبير الرشيد للثروات لتحقيق مبدأ الخلافة في الأرض. وخير دليل على ذلك هو قصة يوسف في تدبير مسألة القحط بالعلم وحكمة وعدل. يعني فين كتجلى هذا الدرس في سورة يوسف؟ هنا في أن القصة نتاعت يوسف تدبير مسألة القحط فاش جاو عندو نتاعت 7 سنين شداد وجفاف نتاع
هنا فين كتكون عندنا واحد التدبير من القصه ديال سوره يوسف عليه السلام. انا نخلي لكم واحد الطابلو فيه العلاقه ديال كل درس بالصوره، وضروري هذاك الطابلو ما تمشيو لجهوي موجدينه وعارفينه. مستحيل شي واحد يقول لي غادي الجهوي ما يكونش قاري وما يكونش موجدو وما يكونش حافظو الايه بالقيمه ديالها، كل ايه بالقيمه ديالها، وكل ايه بالمضمون ديالها، وكل حاجه من صوره، كل درس من صوره يوسف، كل درس تعرفوا اش من مدخل كاين. هاد الاسئله كيعاونوكم هما اللي غادي تقدروا تربحوا نقاط مزيانين وتجمعوهم. يعني واجب المؤمن عمارة الأرض وإصلاحها بالتوحيد ونشر الخير والأمر بالمعروف. هنا عندكم هذا السؤال: كيف أم تتجري توجيهات الله تعالى ورسوله صلى الله عليه وسلم لعمارة الأرض؟ أننا نصلح في الأرض وما نفسدوش فيها، والإقبال على طلب العلم. وصافي، هذا هو المدخل اللي كان عندنا. حاولنا نديرو فيه 4 الدروس ديالو كاملين. الفيديو الجاي ان شاء الله الا عجبتكم هاد الطريقه وجاتكم سهله وما تنطورش عليكم فيديوهات، خليوها ليا في لي كومونتير وندير معكم مداخل كاملين. حاولوا تعاودوا هاد الفيديوهات مزيان، واللي بغى PDF خليوها ليا في كومونتير. ونتمنى لكم النجاح والتوفيق، واي ماده عندكم فيها مشكل خليوها ليا. كنخدم معكم عربيه واسلاميات واجتماعيات. الا كنتم مهتمين خليوها ليا في لي كومونتير، ونزيد ان شاء الله نحط معكم دروس اخرين ونخدموا حتى الجهويات وحتى الانشاء واي حاجه كتعلق باي ماده. وصافي راه نخليكم وبسلام عليكم وبالتوفيق لكم. بسلامه.